السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ومرحبا بكم على القناة في مطبخ إسراء. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وفي تمام الصحة والعافية. كيف تشوفوا اليوم إن شاء الله غادي نحضروا كيش ديال الخضر بالعجينة السائلة أو الطورطة، كل واحد واش يقول لها. كتجي رائعه ولذيذه. نتمنى تنال الوصفه اعجابكم، ولا عجباتكم كيف ديما ما تنساوش ديروا لي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء، وتابوناو في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد ديال الوصفات. واللي تيزور القناه لاول مره مرحبا والف مرحبا، يتابونا في القناه ويفعل الجرس باش يوصلوا جديد ديال الوصفات، وبارطاجي الفيديو في مواقعكم الاجتماعيه مع العائله والاصدقاء باش تعم الفائده. ندوزو على بركة الله المقادير والطريقة ديال التحضير. كيف تشوفوا راه تجي رائعة وزوينة سهلة، تتوجد دغيا، ما تاخذش لنا الوقت بزاف، بدون عجين او لا بدون لاباط بغيزي. هاد العجينة السائلة كتجي دغيا كتوجد. دوزو المقادير. غادي نحتاجو حبه ديال البصل اللي تكون كبيره قطعناها رقيقه، مع صدر ديال الدجاج، كميه من الجلبانه، حبه ديال الطماطم مع حبه ديال الفلفل الاخضر، شويه ديال المايس مع الزيتون الخضر اللي قطعناه دوائر، قزبر ومعدنوس. والعطريه غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال البابريكا مع قليل من الملح، نص معلقه ديال الابزار ونص معلقه ديال بودر ديال الزعتر، مع الزيت اللي غادي نشحروا به الحشوه. غادي ناخذ مقلاة اللي غادي نوضع فيها البصله مع الدجاج، تقلى ليا مزيان مع قليل من الزيت. انا ما نكثروش الزيت باش ما تجيناش الحشوه فيها ليدان، عفوا. نزيد شويه ديال البابريكا مع الملح. كيف تشوفوا هنا ضروري البصله تكون رقيقه باش ما تبانش لينا اولا تبقى غليظه. وصدر الدجاج اللي بغينا نقطعوه هو يكون جامد باش يبقاو لنا طريفات اللي صغار ويجينا ساهل. كيف تشوفوا هنا الحشو
فطيرة وحدة. نخلط كاس مزيان ديال الدقيق مع الخليط ونزيد عليه الكاس الثاني. هنا غادي نضيف الملح تيبقى على حساب الذوق ديالكم. عاد نزيد كاس ديال الدقيق، هذا نخلوها لا تخمر لا والو. مباشره غادي نوضع الكميه من العجين وغادي نقادها مباشره وندخلها للفران. هذا هو القوام كيف تيجي زوين وخفيف. كيف قلت لكم ما تياخذش لنا الوقت بزاف ودغيا تيوجد وتجي سهله في الخدمه. وبهذه الطريقه ياكلوا الوليدات الخضره. هنا غادي ناخذ كميه من العجين، غادي نوضعها في المول ونبسطها حتى يتقاد ليا السطح. نديرو كميه اللي تكون باش تجينا الطبقه رقيقه. ولا خصني العجين غادي نزيد الخليط، نحاول نقادها حتى يوصل ليا الجوانب. وغادي نوضع الحشوه الوسط، نبقى تنبسطها حتى تقاد ليا مع المول. تجي هاد الحشوه زوينه. كيف يمكن لكم تديروا الطون او لا تديروا الكفته على حسب اللي متوفر عندك في البيت. انا وضعت الكميه كلها ديال الحشوه، غادي نقادها في المول، نحاول نضغط عليها باش تقاد لي الشكل ويجيني الشكل ديالها زوين. ونضيف كميه ديال العجين اللي بقات ليا، نحاول نبسطها ونغطي بها الحشوه كامله باش ما تبقاش تتبان. كيف تشوفوا نغطي العجين، واخا تبان لكم بقات واحد شويه ولكن راه يتقاد. تيجي زوين. نغطيه كاملو حتى تغطى ليا الحشوه وندخلها هنا الفران اللي يكون مسخن من قبل. نقص عليها العافيه ونخليها طيب على عافيه مهيله حتى تخمر وطيب كامله. كيف يمكن لكم هنا تزيدوا الفرماج من الداخل قبل. انا خليته هنا طابت كيف تشوفوا. غادي ناخذ شويه ديال الجبن المبشور وغادي نغطي به الكيش من الفوق. وندخلو للفران غير يذوب، حيت هي راه صافي طابت، غير يذوب ليا الجبن ونخرجها. كيف تشوفوا من بعد ما ذاب لي الجبن تجي بهذا الشكل هذا. هذا هو الشكل النهائي. كيف تشوفوا تجي رائعه ولذيذه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها. وإلا عجبتكم كيف ديما ما تنساوش تخلوا لي في التعاليق ديالكم وديروا لي جيم
وتبارطاجيو الفيديو مع العائله واصدقاء ومواقعكم الاجتماعيه. واللي تيزور القناه لاول مره يتابونا في القناه فضلا وليس امرا ويفعل الجرس. وبالصحه والراحه.